Voilà. ايوا دروك voilà، ما شاء الله، ال persil مع les omelettes، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حلالا طيبا مباركا فيه. شوفوا les omelettes مع ال persil، شوية ملح، وغادي يزيد واحد شوية تاع الحرور، كيما نقولها الحرور نقولوا لها le poivre noir. Bon، هذا sel de mer. وحاجه ننصحكم بها، اذا تقدروا ديروا sel de mer. وشو هذا، sel de mer ولا sel de table؟ بارك الله فيك، هذا sel de mer. كان نشوفوا في ال supérette، شرو sel de mer. لا، هذا شفتها من فرنسا انا. لا بصح كاين في ال supérette، انا خطره شفتها من لا. ال supérette. ماش كاين. ما راش كاين، لا كون نحوسوا يلقوا. صحيح، هي شوف هنا. ايا و persil، شوف ال poivre noir، poivre noir بالعربية يسموها فلفل اسود. هاي شوفوا شوفوا شوفوا، ما شاء الله، اومليت هذه خير من الدجاجة مشوية كاع. شوفوا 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 شوفوا، ما شاء الله ما شاء الله، وغطوها باش تطيب مليح، باش البطاطا تحمر من تحت. خلي. باغي نقول لهم غير هذا في سبيل الله ننصحهم. هذا شوفوا، هذا sel de mer راه évite. دخلوا غير قروا، كتبوا sur YouTube ولا كتبوا sel de mer وتعرفوا كاع الفوائد، لان باش ما نخلطكمش. مليح les étudiants، les enfants. Les étudiants، les enfants، اللي كيسموه الغدد هذوك، الغدد الدرقية والغده الصماء، وهذاك في بزاف فايده. La dépression، يطلع la dépression. خلوها غير كيما هكا. Conseil، le conseil numéro 1. Petit feu. Petit feu. هيا petit feu. ها شوفوا ها. مسيو علي هذا ال cuisinier. قولوا من 7 minutes. 7 minutes بزاف. لا لا، 7 minutes. ما تنحرقش من تحت؟ لا لا، ما تنحرقش. هيا خصكم تخلوها 7 minutes، قال لكم sur petit feu. هيا صح، on va voir. يا دروك غادي نشوفوا البطاطا تاعنا كي ولات بطاطا frites omelette، ماشي فريت هذه بطاطا. Voilà، ما شاء الله، شوفوا après 7 minutes. هيا شهية طيبه، اللي بغى يجي يفطر معنا مرحبا به، نعطوا l'adresse ويجي يفطر معنا، نعاودوها له avec plaisir. ما شاء الله، شوفوا البطاطا بالبيض، persil، وفيها ال poivre noir والملح، c'est tout. هاي غادي نقلبها لكم من تحت باش تشوفوها من تحت كي راها طايبه. شوفوا من تحت، صاحبي هو ال cuisinier انا. شوفوا شوفوا كيف تطلع، شوف ما شاء الله، شوف. والله ندير هكا وندير لكم الكاميرا باش تشوفوا. شوفوا كيف طايبه، شوفوا ما شاء الله. يا صاحبي روح يصلي الظهر وخلاني هنا، هي انا راني في بلاصتها. هي شهية طيبه. السلام عليكم، عاونونا غير بال like، الله يجازيكم بخير، غير باش هاد la chaîne تطلع. هاد la chaîne نديرو فيها غير الفائدة فقط، حنا نديرو فيها غير الفائدة للناس، القهوة نسموه، تبقى لنا des souvenirs. يعني شكرا للجميع.